انتم تشوفون هذا الفيديو. نعم يا جماعة الخير، رجعنا بحلقة جديدة من قصص عبد الله، لكن المرة هذه نسخة خاصة. متعودين انتم العادة ايش؟ قصص عبد الله معروفة رعب، الواحد بيدخل الفيديو يخاف شويتين ويمشي، لكن اليوتيوب يعني حب انه يسوي سياسات جديدة، والسياسات هذه تخلي محتويات الرعب شوي ادائها يقل عن باقي المحتويات الثانية. نزلت كم فيديو مرعب الفترة الأخيرة بقناتي وبقناة فور رياكشن، قناتنا حقت ردة الفعل، اوف مخالفات على الفيديو. ليش؟ معلش خوي بس ما نبغاك تخوف الناس. اوكي طيب. اليوم عندنا قصة من نوع مختلف شوي، بحكم انه احنا الان خلاص على وشك بداية الاختبارات، الله يوفقنا وياكم، وبليز بطلوا تكتبون في الكومنت اللي يحط لايك بجيب 99%، لانه سويتها اول يوم كنت في المدرسة وما جبت 99%. قبل ما نبدا بالقصتين اللي بقول لكم اياهم، اشتركوا بالقناه ما كنتم مشتركين، فعلوا زر التنبيهات، اضغطوا زر اللايك. اليوم عندنا قصتين جبت فيهم العيد، واحد قصه في المدرسه، واثنين قصه ثانيه. بس دامنا احنا قاعدين نتكلم عن العيد فراح اقول لكم قصه ثانيه صارت لي في العيد. لا في العيد من جد، يعني في عيد الفطر. قبل ما اقول لكم القصه الاولى بس في حركه سويتها لازم تنتبهون لها. شوفوا التلفزيون اخر فوكس، ترى واحد قاعد يدرس لو تلاحظون، يعني لأن فيديو له علاقة بالدراسة، فقلت يعني خلي واحد شفتها ما تبين فقلت اقول لكم اياها. نخش بالقصة الأولى يا عيال. القصة الأولى صارت في عيد الفطر أو الأضحى والله ما أذكر. القصة هذه صارت من زمان مرة، يعني كنت طفل زي ما يقولون، أتوقع والله العالم قبل 15 سنة شيء زي كذا. الزبدة اللي أنا متأكد منه إنه وقتها لما يكون عندك عيد هو يخرب بيت الفله. هو الى الان الموضوع فله وعيد وفرحه وزي كذا، بس لما تكون صغير الموضوع يختلف مره. كنت فرحان فرح مو طبيعي، واول وقتها كان جوي طيور الجنة، أنا هذا الطرب حقي. وكانوا طيور الجنة في ليلة العيد، يعني في اليوم اللي قبله يبدون يشغلون أغاني أو أناشيد العيد حقتهم، وأنا مبسوط. يبدأ ليفل الحماس يرتفع من بعد صلاة العشاء، وقت ما طيور الجنة يبدون يحطون أناشيد أو أغاني العيد. معلومة ما أحد يعرفها عني إلا أهلي في البيت بس. كان عندي مسجل، تعرفون المسجل اللي تحط شريط فيه وتضغط زر التشغيل والتسجيل ويقعد يسجل. المهم كنت أخذ المسجل وأحطه عند التلفزيون وقت ما أغاني طيور الجنة تشتغل. في أغاني كنت أحبها مرة، كان في واحد اسمه عمر الصعيدي هذا كان الفنان المفضل حقي. المهم اني كنت امسك المسجل، وهو ما في اوقات معينه لعرض مثلا اغاني عمر الصعيدي، لا انت لازم تكون مستعد. ليش طيب؟ ابحث باليوتيوب. لا لو سمحت، انا الحين بقول لك ليش قاعد اسوي الشغله هذه. المهم والله تيجي الاغنيه المفضله حقتي او اللي انا جالس انتظرها وابدا تسجيل، وطبعا اكون ساكت ولا حرف لانه بيأثر على جوده التسجيل. شقه الله لا يوريكم، واقعد كذا متجمد 3 دقائق او على حسب مده الاغنيه لين تخلص، واذا خلصت اوقف. انزين بعدين الحين اقول لك، بس انا جهز انك تنبهر معاي حيز مشاهد لان الشيء اللي كنت اسويه ما اتوقع في اي طفل كان يسوي زيي. اخذ المسجل واروح، شوف حد يضحك علي، ما هنا اقول لكم، انا قاعد اقول لكم لان احنا الان يعني جالسين نسولف، بس تضحكون علي وتنقلب طقطقه ما اسمح لكم. المهم اخذ المسجل واروح الغرفه حقتي وانزل المطبخ واجيب الشيء اللي يدقون فيه الثوم، يجي شكله زي المايك، اوكي. المهم اني اخذه واروح للغرفه واشغل الاغنيه وابدا اسوي حفله مع نفسي بالغرفه كاني انا المغني حق الاغنيه، وفي كونسرت قدامي جمهور وزي كذا. من يوم انا صغير وانا الشيء هذا براسي، ان ابغى يكون عندي جمهور وقاعده جماهيريه واتكلم معاهم واشغل لهم الاغاني حقتي. وكنت اتخيل يعني صدق كانه في عدد. خلونا نفترض انه هذا المايك، زين لما كنت اغني كنت مثلا اقول يعني على اساس الجمهور يردد وياي، كنت عايش الدور. المهم بعد ما خلصت الحفله التعبانه حقتي هذه خلاص شكرت الجمهور على الحضور اروح اقفل المسجل حقتي واقفل الانبات وانام استعدادا للعيد بكره، واصحى صلاه الفجر ونصلي العيد بعدها ورجعنا البيت. هنا خلاص يبدا الان الحماس والهايب يرتفع لابعد درجه، لانه على وشك خلاص بنعايد الاقارب والاصحاب وزي كذا، وفي عيديات والله في فلوس. بعد كم ساعة بس انتظر اهلي يتجهزون وزي كذا، زهق. امس سويت حفلة واليوم ما عندي شيء يعني اقدر اديه للجمهور، فقررت وقتها اسوي اغبى شيء بحياتي. شفتوا الدرج يا جماعة الخير؟ يصير في درج كذا بعدين كذا بعدين كذا، فيصير مثلا شلون اشرح لكم الدرج؟ صعب اشرح لكم والله العظيم صعب. تدرون كيف؟ خلوني اوريكم. نعم. الدرج جاي بالشكل هذا، ولو تلاحظون الدرج حق الدور اللي فوقه طالع منه جزء شوي، يعني ما جاي بالضبط على الحدود حقته، لا طالع شوي. بدون اي سابق انذار قررت وقتها انزل على الدرج، مو زي الانسان الطبيعي، لا قررت وقتها اني اقلب ماوكلي اصعد على الشيء هذا اللي حق الدرج واتزحلق. ليش؟ لا تسألني، مستانس عيد والله. وبالفعل اطلع على هذا الشيء وابدا اتزحلق وبوف
يصقع راسي بالدرج حق اللي فوق، وبالتالي بعد ما صقع راسي على بالكم انه خلاص والله راسي عورني وانتهى، اغمى علي. لا انا اللي سويت حركة ماوكلي هذه وابهرت الجمهور الخيالي حقي، ولا انا اللي جمعت عيديات، والعيد كذا خرب نصه على الفاضي. ولكن العبرة المستفادة من هذه القصة انه انزل الدرج طبيعي. ربنا يعطيك العافية على النصيحة يا عبد الله، الان كل الناس بينزلون بالدرج طبيعي ما في حد نزل غبية حقتك الا انت. المهم هذه قصتنا الاولى يا عيال اللي صارت قبل فترة. ننتقل للقصة الثانية اللي غالبا موجودة بالعنوان، وتتكلم عن قصة الغش اللي صارت لي في المتوسطة. ما اذكر اي سنة بالضبط. المهم انه كان عندي اختبار، اتوقع والله العالم انه جغرافيا او تاريخ، لاني انا اتذكر الاستاذ تبع القصة هذه وهو كان يدرس هذه المادتين. المهم جاء يوم الاختبار، اتوقع اني ما كنت مذاكر كويس وقتها، ما ادري ايش كنت اسوي، يعني ممكن كان عندي حفله وفي جمهور لا والله صدق ما ادري ايش كنت مسوي، زبدني ما كنت مذاكر كويس. جاء وقت الاختبار الحين خلاص، سلم الاستاذ الاوراق. اللي اتذكره انه وقتها انا والعيال نجلس جنب بعض، تعرفون لما يدخل عليكم الاستاذ يقول يلا يا ولد رتب الطاولات، كنا كذا نرتب طاولات ونصير نقعد جنب بعض عشان نضبط بعض بالاختبار. بس الاستاذ هذا ذكي كفايه بحيث انه هو يجي ينقل فلان يوديه هنا، فلان ارجع ورا، ومن سوء الحظ يعني يختارني انا اول واحد. قال لي يا عبد الله روح ارجع ورا، والله واقوم كذا واطالع العيال ورا وانا رايح مكاني الجديد، وتشتغل اغنيه حزينه براسي ويصير كان المشهد سلو موشن. انا الان جالس ويميني خلونا نقول نعطيه اسم احمد، اوكي اسمه احمد. بدا الاختبار، لاحظت انه في سؤال يا اخي ما اعرف جوابه، وبالتالي يعني قررت اني اخذ من اللي جنبي. وطبعا هذا الشيء معروف انه غلط، عشان احد يقول لي انا احث على الغش، لا الغش يعني عواقبه وخيمه. الزبده اني نظرت باحمد جنبي وقلت له اسمع السؤال رقم 1. لف علي هو قال لي صح، ما ادري والله وش كان السؤال. المهم انه اعطاني الجواب، اوكي فانا استانست قلت والله لا واضح انه مذاكر. قعدت كذا اكمل اطالع الاسئله وفي اسئله كثير حليتها. فجاه الاستاذ طلع من الصف، جاء احد وناداه من برا فهو طلع. فالان هذا الوقت الجوهري اللي كان براسي اني اخذ باقي الاسئله من احمد. والله والف على احمد واقول له اسمع هي السؤال كذا السؤال ما ادري ايش، ويلف علي احمد يقول لي 1 كذا 2 كذا 3 كذا. فجاه الاستاذ يدخل ويشوف احمد لاف راسه علي وقاعد يتكلم. الاستاذ فكر وقتها ايش؟ انه احمد جالس يحاول يغش مني. انا قلت بس رحنا فيها، الحين احمد بيقول ترى عبد الله اللي قاعد يغش مني انا مالي دخل. ويرجع مشهد السلو موشن كذا براسي، احمد كذا هو يرفع يده عشان يتكلم ويقول يا استاذ معليش سامحني. ايش سامحني؟ يعني لحظه حيت ما قايل انه انا ما كنت جالس اغش؟ والله كفو، انا ساكت الى الان، ساكت ما قلت ولا شيء، ما انا في ورقتي متجمد كذا. ويرد عليه الاستاذ اسمع والله ان عدتها مره ثانيه لاخذ ورقتك واعطيك 0 في الاختبار. ويرد عليه احمد معليش استاذ خلاص ما راح اعيدها ان شاء الله معليش. وانا طبعا ايش قاعد اسوي؟ والاستاذ وقتها خلاص صار كذا يمر بس من عندنا وكذا ويفتح عيونه ويطالع يمين ويسار لين انتهى الاختبار. واروح لاحمد الاسطوره هذا قلت له ليش ما قلت لي انك ما جالس تغش مني؟ قال يا رجال ما عليك. المهم عدى اليوم هذا على خير. اليوم الثاني دخل الاستاذ بدا يحضر كالعاده ببدايه اي حصه، يقول الاسماء ويشوف الحاضر والغايب. يوم وصل عند اسم احمد ما ناداه باسم احمد، ناداه بالغشاش. يعني هو ان شاء الله نقطها كذا مزحه، يعني ما يكون هذا اسمه خلاص. لا حبب الشركه عزيزي المشاهد، طول السنه هذيك الاستاذ كان بس يناديه بهذا اللقب. والله ما سوت عليه المسكين، ما سوت عليه. المهم جت فتره الاستاذ هذا ما صرنا نشوفه في المدرسه، واكتشفنا انه هو انتقل الى مدرسه ثانيه، فخلاص الامور كلها رجعت طبيعيه. بس السالفه ما انتهت هنا السالفه انه في المرحله الثانويه انا مع الادمي هذا او تقريبا كل الصف 90% منهم انتقلنا الى نفس المدرسه، تمام؟ ومين حصلنا هناك؟ الاستاذ نفسه صار يدرس في المدرسه الجديده اللي احنا انتقلنا لها. واول ما يدخل كذا ويناظر ها شفتك الغشاش ويلكم باك، وانا اقول يا ليل هذا للحين ما نسى وش ذا. وقتها انا خلاص عن طفح الكيل وطلعت برا للاستاذ، قلت له استاذ اسمع بالله لا اله الا الله، تذكر السالفه اللي صارت؟ ترى اللي انا اللي كنت جالس اغش منه مو هو اللي كان جالس يغش مني، وانتهى ترى الموضوع انت فاهمه غلط، وانا من زمان كنت ابغى اقول لك لكن يعني حسيت انه ممكن انت تعصب وزي كذا وخليتك على جوك، وعلشان كذا خلاص اتمنى انك تسامحه وتقفل هذا الموضوع لانه انا الغلطان مو هو. طالعني الاستاذ كذا حس بالذنب اللي جالس يسويه طول هالسنين الماضيه او السنتين الماضيه خلونا نقول، وكان يعني واضح على وجهه الزعل والندم. طبعا انا يوم كلمته برا على انفراد، اوكي؟ وجهه وقتها كان خلاص ندمان. خلاص يعطيك العافيه يا عبد الله، كويس انك قلت لي ما استمرت لما تتخرجون زي كذا، خلاص ادخل فصلك يلا. ايوه الغشاش اقرا
لا يا استاذ يا استاذ، اتفقنا قبل شوي برا ان تنتهي السالفه. تدرون اللي يضحك ايش؟ اللي يضحك ان انا وياه رحنا للاستاذ قلنا له يا استاذ اسمع السالفه كذا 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 كذا، قال لا بس انا خلاص مسكت راسي انه هذا اسمك اللي في بالي. وطبعا الاستاذ يوم كان يناديه بالصف ما كان يناديه انه يلا والله هذا اسمك، لا يقولها ويضحك، والطلاب اللي بالفصل يضحكون ويانا شوي، عرفت اللي ها فكان هو ماخذها بطريقه يعني تضحك شوي. على العموم هذه نهايه القصه. الدرس المستفاد من هذه القصه انه لا تغشون، الاختبارات جايه لا تحاول تصير ذكي، ذاكر كويس علشان ما تضطر انك تغش ويصيدك الاستاذ ويصير فيك زي اللي صار ويانا. طول السنتين هذه وانا جالس احس بالذنب لانه هو ما له دخل، وهو برضه ندمان انه غششني لانه لو ما غششني ما صار اللي صار. ذاكروا كويس علشان تنجحون ان شاء الله، وربي يوفقكم كلكم تجيبون 100%، ما في 99 اللي يكتبونها الناس في الكومنتات، لا 100% باذن الله. طبعا هي صعبه شوي لكن نقول ان شاء الله. على العموم هذا كان فيديونا لليوم، اضغطوا زر لايك اذا عجبكم، واكتبوا لي تحت في الكومنتات قصص صارت وياكم في الاختبارات او في المدرسه، ممكن القصه الجايه او الحلقه الجايه تكون من قصصكم. يعطيكم العافيه على المشاهده للمره الثانيه، هذا كان كل شيء الفيديو اليوم، خلونا نشوفكم ان شاء الله على خير بالفيديو الجاي. كان معكم عبد الله ويلا سلام.